Donc, je continue la deuxième partie de correction de l'exercice numéro 2. Et en fait, donc, il nous demande de résoudre le système dans les trois cas suivants, m égale à 0, m égale à 1, m égale à moins 1. Et je vous rappelle que ces trois cas, ce sont les cas des systèmes qui ne sont pas des systèmes de Cramer. On est d'accord. On va traiter le système de Cramer pour, je vous rappelle ce qu'on a trouvé, pour les valeurs de m qui sont différentes de 0, 1 et moins 1. Donc, on va résoudre pour le cas de m égale à 0, m égale à 1 et m égale à moins 1. Donc, là, on va troisième question. Qu'est-ce qu'on va utiliser? Donc, le mot, on va utiliser. لا ما عطانيش هو ما حصرنيش الميثود ولا قلنا méthode de Gauss اسهل méthode de Gauss pour résoudre ces 3 cas واضح توا باهي نبداو بالكا الاولى m égale à 0 premier cas m égale à 0 اعطوني الماتريس كي نعوض شنو تولي m égale à 0 عوضوا لي الام égale à 0 نرجع شنو عندي لان مش تولي 0 1 moins 1 1 0 moins 1 عندكم ماتريس عوضوا لي ام بالزيرو 0 0 1 moins 1 اي 1 0 1 0 moins 1 اي moins 1 0 moins 1 0 0 نفكركم اللي البي سيكون مومبر بتاعنا هو شنو 0 1 0 سيكون مومبر تاع السيستم مو هيك ولا الدوني بتاعنا شنو عطاني هكا 0 1 0 0 1 0 اي باهي ما باش نكتب الماتريس اوغمونتي بتاعي ولا او égale à B. نحط بجنبها البي هات نعاود نكتب الآ يلا 0 0 1 و 1 1 0 moins 1 moins 1 1 0 moins 1 1 0 1 0 نكتب لنا 0 1 0 1 0 اسمعني هو نورمال هذه بلاصه بيفو ولا هو البيفو ما لازموش يكون ايكالا 0 نقلب دونك نجيب ليني 1 تيغال ليني 2 وليني 2 تيغال ليني 1 فوالا ونعمل ليني 3 بلس ليني 2 باش تولي فما 0 لان نجمعها مع بعض فهمنا دونك شنو باش تولي عندي سامحني لنا اللي هذه باش تولي ليني 2 من اللي عليها ليني 2 1 0 1 0 moins 1 moins 1 باهي وليني 1 تو 0 0 moins 1 0 0 كي نجمع هذوما 0 0 1 moins 1 سي بون مو حاجتي بستركتور ايشيلوني يعني ولا هذوما يرجعوا زيروات باهي اذا كان جو كونتينيو والبلاصه بيفو مش تولي لنا بلاصه بيفو مش تولي لنا ولا شنو باش نرجع هذه زيرو شنو باش نعمل نخلي ليني 1 ونخلي ليني 2 نعمل ليني 3 موا ليني 2 ليني moins ligne 2 ليني 1 ما عادش نخدم بها صحيح 1 1 0 0 moins 1 ومن بعد 0 1 moins 1 0 نطرح هذه من هذه هذا 0 ولنا 0 ولنا 0 0 ولنا 1 هذه رقم 1 وهذه رقم 2 وهذه رقم فوالا هذه رقم 2
هذا رقم 2 وهذه رقم 3. كي ناخذ رقم 3 ونحله باش تعطينا 0 إيكالا إيجال 1 1. هي امبوسيبل. هي في الكا هذه incompatible. فوالا. دونك في الكا هذه نجم نقول كو اس اللي انكومباتيبل. Oui. أي. Oui. فوالا. نجم نقول شنو الجملة نقول بور ام إيكالا 0 le système est incompatible. قداش l'ensemble des solutions نتاعي؟ 0. ensemble vide معناها السوليوشن نتاعي لنا شنو نقول؟ دونك لنا السوليوشن نتاعي لحظة بركة. دونك الاس نتاعي دون R3 est égal l'ensemble vide pour M égale à 0 égale à 0. Mais t'as نمشي للدوزيام كا تاو M égale à quoi? M est égal à 1. كيكا الماتريس نتاعي لنا الماتريس نتاعي شنو باش تكون لنا في الكا هذه؟ باش تكون باش تعطينا 1 moins 1 1 1 moins 1 ولنا moins 1 moins 1 1 وكالعادة السيكون مومبر نتاعي هو 0 1 0 باهي. دونك لنهاية نكتب الأو نتاعي لن الأو شنو باش تولي؟ دونك كالعادة قلنا الأ وجنبها البي قداش؟ تيجار 1 moins 1 0 1 moins 1 0 و 1 1 moins 1 كيكا moins 1 أي و moins 1 moins 1 1 0 فوالا. كالعادة نحاول نانولي هذوما. عندي ليني 1 ليني 2 ليني 3 اسمعني خلي ليني 1 نتاع البيفو خلي ليني 1 نتاع البيفو اللي هي ليني 2 moins ليني 1 فوالا. نعمل ليني 2 moins ليني 1 0 ليني 3 بلس 0 1 ونعمل ليني 3 بلس ليني 1 بلس ليني 1 بلس ليني 1 تعطي 0 2 0 0 باهي. لأن ما عادش عندي بلاصة نتاع بيفو دونك جو ماريت خاطر عندي ستركتور ايشيلوني. اون فيت كي نحل لنا هذه رقم 1 خليه رقم 2 ديجا باش تعطينا 0 يقال 1 هيك ولا رقم 2 هذه باش تعطينا 0 يقال 1 اي ورقم 3 ما عادش يهمني فيها. دونك هذه امبوسيبل ولا وي امبوسيبل. باهي نعاود نفس الجملة معناها لأن شنو باش نقول باش نجي بس نقول معناها ما نكملش نسفرها ما تكملش كيفاش تسفرها ما عادش عندك بيفو. هذيك كيفاش تسفرها نورس اي يا نورس كيفاش تسفرها هذه ما عادش عندك بيفو لازمك تسفرها في فالور في ليني 2 ما عندكش عندك 0 2 جامي ترجع 0 كي تسومي حاجه مع 0 ما عادش نجم ترجع 0 2 صحيح ولا؟ اي فوالا دونك ما عادش عندي بيفو ناقص لنا ايش نقول توا الجمله شنو نقول بور ام égale 1 et pour m égale à 1 s
le système n'est pas compatible. وكالعادة نجي لنا نقول السوليوشن تاعي S2 l'ensemble. Voilà. Voilà, S2 est égal ensemble vide point pour M égale M égale à 1. Troisième cas. M égale à moins 1. Ouais. انت نفس الخدمه قاعد نعاود فيها. K M égale à Moins 1. pour M égale à moins 1. أعطيني الماتريس نتاعي pour M égale à moins 1. Moins 1, 1, moins 1, 0. Moins 1, 1. 1, moins 1. أعطيني الA صعبة ومن بعد 1, moins 1, moins 1. 1 moins 1, moins 1, oui. Moins 1, 1, moins 1. Moins 1, 1, 1, moins 1. والبي نتاعي كالعادة هي 0. 0, 1, 0. 1, 0. هات نكتب ال E. إيجال A و B. يلا كالعادة باش نكتبها ما. Moins 1. 1. 1, moins 1, 0. Moins 1, 0 والأخرى. 1. 1, moins 1, moins 1, 1. Moins 1, 1 والأخرى moins 1, 1. Moins 1, 1, moins 1, 0. فوالا. كالعادة نطبق نفس الحكاية. خلي ليني 1. مو عندي ليني 1 ولا؟ اسمع. هاد ليني 1. هاد ليني 2. هاد ليني 3. نفس البرانسيب اللي خدمنا بيه بكري. خلي ليني 1. اللي هي شنيا؟ moins 1. مش علاش ما تبدلش تعمل ليني 1 إيجال ليني 2 هكا ديجا. لا أنا حاجتي بفالور نتاع بيفو ديفيرون دي زيرو. بكري بدلتها خاطر البيفو إيجال زيرو. لأن في الريزولوشن تاع السيستم ماهوش اوبليغاتوار لازم بيفو يكون. ما توني با اوبليجي. اسهل كيكا. لا انت ما حاجتكش بالفالور تاع البيفو تكون ايجال 1 الا هما في الانفيرس. تبدا تخدم بالانفيرس ترجعها ليدونتيتي وقت لازمك تضربها في موان 1 بعد ما نضربها في موان 1 وبرا ترجع 1. اوكي ديما بلاصه البيفو تضربها في كونستانت باش ترجع 1. ما حاجتيش بها اولا ليني 2 بلس ليني ليني 2 بلس كوا بلس ليني 1 يعطيوني الفالور قداش 0 0 0 0 moins 2 1. باهي ونعمل ليني 3 موا ليني 1 0 من بعد 0 0 من بعد 0 من بعد 0 اسمع لما تحسها متبدله شوي دونك اول حاجه هذه كي نمشي نحل 0 = 0 معناها 0 يقال 0 moins 2 0 ايش نقول لنا السيستم شنو هذا؟ Le système est compatible. صح هذاك السيستم compatible. نمشي نكمل بقية لي زيكواسيون. رقم 2 شنو باش تعطينا اون فيت؟ اي موديفيكاسيون اسمعني باش تعطينا موان 2 moins 2 z égale 1 moins 2 z égale 1 z égale قداش z égale 1 demi moins 1 demi صح moins 1 demi moins 1 demi هاي فوالا. وهذه شنو باش تعطينا اون فيت؟ ليه لقيت فالور برك نتاع زاد علاش امبوسيبل؟ ليكواسيون الثالثه ما عطاتكش زاد انت سامع عطاتك سيستم كومباتيبل اي يا نورس ما لقيتش دو فالور انت باش تقول امبوسيبل لقيت فالور زاد يقال موان 1 دومي. نمشي لليكواسيون نيميرو 2 شنو باش تعطينا؟ باش تعطينا موان زيكس موان زاد يقال 0
نجم نعوض هذه بالان دومي. Oui. هذه موان زد كي نحولها منها تولي زاد. هذه موان زد كي تحول منها تولي زاد. هاي باش تعطينا سامحني باش تعطينا موان زيكس Plus Y égale à moins 1 sur 2. est égal à صحتك est égal à Z est égal à moins 1 2 moins 1 demi. نجم نردها que Y égale à moins 1 demi plus X. Oui. Y est égal moins 1 demi plus X. هذه هي الريلاسيون هذه معناها. في الاخر شنو لقيت ثاني كوم ريزولتا؟ لقيت Y égale à moins 1 demi plus X. وقيت Z égale à قداش عندي من سوليوشن؟ عندي انفينيتي دو سوليوشن ولا سوليوشن يونيك لان؟ Infinité de solutions. هذه الكام تاع الانفينيتي دو سوليوشن خاطر هو سيستم كومباتيبل. دونك كيفاش نكتب السوليوشن تاعي؟ S dans R3 est égal à quoi? Moins 1 demi plus X. B est égal à X quelconque. Y est égal à quoi? X quelconque qui appartient à R. Et là? Ou Y est égal à moins 1 demi plus X. Moins 1 demi plus X. Ou Z égale à quoi? Ou Z égale à moins 1 2 moins 1 demi. On a هذا الكا متاع quoi en fait? الكا هذا. Ça? Infinité. Voilà. Donc là, on a le cas de solution. Là, je vais l'écrire avec une autre façon. Infinité de solution. Là, S de solution taille. Et voilà, c'est l'ensemble de vecteurs X, Y, Z appartenant à R3 et que là, tel que Y égale à moins 1 demi plus X ou Z m'taille est égal à moins 1 demi. Et donc, j'arrive à trouver la solution. Voilà. واضحة كيفاش لقيناها؟ Oui. Allô? Oui. Donc, هذا كيفاش لقينا infinité de solutions. فهمتوا الفرق بين système compatible ou système incompatible? Donc, هذا j'arrive à définir la différence entre un système compatible et un système incompatible. Est-ce qu'on a pu résoudre le système dans les trois cas? Il y a deux cas incompatibles ou cas compatibles. وبعدين قال لي résoudre dans le cas où A, M est inversible. معناها باش ناخذ الكا وقت اللي M différent de 0, M différent de 1 M différent de moins 1. يولي système de Cramer ولا لا؟ اي voilà. Donc là, on a la quatrième question. Est-ce que نجم نقول هيك هو قال لي pour résoudre نجم est-ce que je peux dire que pour tout n appartenant à R prévu mais les valeurs هذوكم 0 1 moins 1 الاس نتاعي اس ام هيك ولا est un système نجم نستعمل méthode de Cramer. Un système de Cramer. Donc là نجم نستعمل الدلتا اكس وكالفازات هذيك كلها هيك ولا؟ étant donné اللي نفكركم اللي ديترمينون شقيناه احنا ديترمينون دو ا ام بكري. لقيناه ظهر يتيقال ام فوا ام موان 1 هيك ولا؟ فوا ام بلس 1 وهذا ديترمينون لقيناه من بكري 1 بلس 1.
وقت اللي شفنا الA وقتاش الA inversible. نجموا نستعملوا résolution par la méthode de Cramer. Oui. Donc là, dans le cas d'un système de Cramer, on peut utiliser la méthode de Cramer. Je تعطينا الميثود دو كرامر. فكروها شكون سألني بكري قال لي ميثود دو كرامر وما ميثود دو كرامر ها؟ قلت له راه ما نجموش نقسموا دلتا. فوالا دلتا اكس سير ديتيرمينون دي ا. فما شكون سألني اي فوالا كيك نورس. اما فما شكون سألني قلت له ما نجموش نقسموا بكري على ديتيرمينون دو ا. تو نجم نقسم ها. دونك نجم نعمل لك الاكس يقال كوا؟ دلتا اكس. دلتا اكس سير ديتيرمينون دي ا. ديتيرمينون دو ا فوالا واليغريك يقال كوا؟ دلتا غريك سير ديتيرمينون دي ا. يقال دلتا y sur déterminant و زد يقال دلتا زد سير ديتيرمينون دي ا. و z est égal دلتا زد sur déterminant de A. déterminant de A. باهي معناها لنا لازم نكالكل دلتا اكس دلتا y دلتا زد كيكا. وي. باهي هات نبدا بال اسمها مو دلتا اكس الناحيه الكولون الاولى ونحط البي. الكولون الاولى شنو هي؟ مو 0 1 0 كيكا البي. اعطيني الكولون الثانيه نتاع الA فونكسيون دو ان. الA الاولانيه بالكل 1 ام موان 1. اعطيني الA. نرجع للسيستم. نرجع للسيستم الاول باش تلقى فيه الY 1 ام 1 كيكا. الكولون الثانيه نتاع الA ام 1 moins 1. لا 1 ام لا لا الام جينيرال تو ما عادش تخدم بالام يقرا موان 1. والثالثه 1 moins 1. 1 موان 1 1 موان 1 ام. moins 1. لا عاد لنا moins 1 ام. هذه موان 1. ايه moins 1 moins 1. موان 1 موان 1 صحيح كلامك صحيح. ايه كلامك صحيح. دونك هذه موان وهنا موان. سي بون. سي بون هكا. وي اسمعني لنا كي نرجع ساهلين دونك لنا ولا لي فالور هذا بيفو ما وعندي زيروات وعندي ان سين نيجاتيف. عندي ان سين نيجاتيف شطب عليه ولا؟ وي. تيقال لك وات تيقال موان pour l'instant 1 moins 1 ام. ام. هات كالكل هذايا تيقال موان كوا؟ ام بلس 1 موان ام بلس ام بلس 1 موان ام بلس 1 فوالا. خليها دونك هذه دلتا. دونك لان الاكس نتاعي حسب الفورمول نتاعنا شنو قلنا هي اكس دلتا اكس سير ديتيرمينون دي ا. نبدل فوالا تيقال كوا؟ تيقال دلتا اكس ديتيرمينون دو ا اللي هي يقال كوا؟ اللي هي تيقال اي موان ام بلس 1 sur déterminant de A كم تتفكر هي M موان 1 fois M plus 1 moins 1 fois M plus 1 1 plus 1. نجم نعمل simplification. Je peux simplifier لنا ولا؟ Oui. Donc لنا نجم نعمل simplification par M. Voilà 1 plus 1. مش تقعد لي في الآخر. تساوي موان 1 M fois M moins 1. Moins 1 sur M fois M moins 1. fois M moins 1. fois M moins 1 صحيتك. فوالا هذه هي دونك الاكس نتاعي فونكسيون دو ام. نفس الحكايه باش نختمها لدلتا ايغريك ولا؟ هذه اكس هذه فالور تاع الاكس ها. باهي توا باش نمشي باش نعمل توا دلتا ايغريك. دلتا ايغريك. باهي دلتا ايغريك. اعطيني كل لون نتاع الA.
هي M 1 moins 1 1 moins 1 بعد نحط البي اللي هي 0 1 0 واعطيني لنا الثالثة moins moins 1 1 moins 1 M moins 1 M. اي فوالا كي نرجع لنا افيك ان تيل بيفو كالعاده هنا لنا وافيك ان سيني بوزيتيف لنا اي مش تقعد لي بلس شنو بلس ام ولنا M موان ولنا موان زان ولنا ام انتي قالك واه M باش تعطينا ام وكاري كاري موان زان اللي هي فورمول ريماركابل هي ام موان زان فوا ام بلس 1 صحيح ولا؟ وي فوا ام بلس 1 دونك لنا كي نجي نحب نكلكل الايغريك هذه دلتا ايغريك باهي كي نحب نكلكل الايغريك موتي قال دلتا ايغريك سور ديتيرمينون دو كوا دو ا De A. est égal à quoi? Est égal à m moins 1 fois M plus 1 fois m plus 1 sur quoi? M Sur m fois M moins 1 fois m fois M moins 1 fois m plus 1. ولنا كيف فما simplification m moins 1 m moins 1 m plus 1 m plus 1 شو باش تقعد لي في الاخر؟ باش تقعد لي في الاخر تيجالا 1 sur m اللي هي solution تاع y voilà هاني 1 sur m. باهي إذا كان je ferai de même pour delta z. وي مشو بربي كيف خدمتو كيسيون 4 خاطر الكونيكسيون قصت بيا بكري ما طبعتش نزيك رجعت قاعد نخدم الميثود دو كرامر اون فونكسيون دو ام قاعد نخدم بك دلتا اكس دلتا اي ما نخلي فيها فونكسيون دو ام فوالا دونك لنا باش تتبع هذه تو تفهم تو لنا باش نخدم الدلتا كوا مشو ما خدمت بالسيستم اللي فيه الام اي خدمت بالكا اي كي ديبون دو ام ما يبدا سيستم دو كرامر نطلع سوليسيون فونكسيون دو ام باهي واضحه مو نجي للكولون الاولى نحيها وبعد كولون الثاني نحيها وكولون الثالثه نحيها نحط في بلاصتها البي توا اعطيني الكولون الاولى نتاع الا ام قداش ام ا موان 1 موان 1 الثانيه نتاع الا ام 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 اي والثالثه دونك هي 0 0 1 0 1 0 باهي كالعاده انا باش نجي نشطب لنا وعندي سيني نيجاتيف ليني والكولون شنو باش يقعد لي في الاخر موان شنو ام موان 1 موان 1 شنو باش تطلع لي اللي باش تطلع لي ام بلس 1 موان ام بلس 1 دونك باش نرجع لنا جيساي دو كالكولي لو زد يقال لك واحد كالعاده delta z sur déterminant de A كيكا يقال لك واحد باش تطلع لي كيما الاكس تقريبا moins 1 plus 1 sur quoi sur m fois m moins 1 moins 1 fois m plus 1 ou on peut simplifier là m plus 1 m plus 1 شو باش يقعد moins 1 sur M fois M moins 1. Moins 1 sur M fois M moins 1. كيف عملت ريزوليوشن ولا؟ Oui. دونك السوليسيون تاع السيستم في الاخر قداش باش يعطيني كوم سوليسيون فينا اس دون ار 3 هي الاكس نتاعها اش لقيتها؟ لقيتها ظهري كيف موان 1 sur M M moins 1 m moins 1 اي واليغري لقيتها 1 sur M اي والزد لقيتها كيما اكس تقريبا moins 1 sur m m moins 1 M moins 1 هذه وقتاش سوليسيون هذه بيان سور بور تو تيم appartenant à R prévu de 0 1 moins 1. moins 1 moins 1
Voilà. Ok, on a maintenant résolution d'un système en fonction de paramètre M. Donc, à résoudre le système SM. M x est égal à 0, 1, 0. Dans le cas, M est inversible. Hein? C'est bon? Oui. Oui. فهمتوا عندكم des questions? Ça va, monsieur.